اليوم أصدقائي الكرام باش نحكيو على أكثر الحاجات اللي يفركسوا عليهم التوانسة على الانترنت. الحقيقة تصدمت وقت اللي عرفت انهم يفركسوا على أعمار المشاهير والفنانين كما بية الزردي، نضال السعدي، مريم بالقاضي إلى آخره. نبدأ مع بية الزردي واللي كانت ديما ترفض التصريح على عمرها في البرامج التلفزية الكل، والحقيقة أنا تعبت برشا باش عرفت وطلعت قداش عمرها. نسمعوا مع بعض. اي نعم، عمري 52 ans. Presque ديدة بيا زردي. لا لا، اكبر مني بيا زردي ب7 سنين. يجب لو يحدث. وصايلك الغالي. بيا في بداية الخمسينات. لا لا لا، بيا زردي اكبر مني ب7 سنين بالضبط، donc sans détail، اي sans détail. وتو باش نشوفوا أعمار أكثر couple عمل ال buzz في تونس اللي هما علاء الشابي ورملة ذويبي. حسب رأيكم قداش أعمارهم؟ ولهنا كما تشوفوا علاء الشابي من عام 1967، معناها عمره 53 سنة، وزوجته رملة أصغر منه ب23 سنة، أي نعم 23 سنة، وعمرها معناها 30 سنة. ولهنا شكون حسب رأيكم أكبر، مرام بن عزيزة وإلا مريم الدباغ؟ والإجابة هي أنهم قد قد، زوز من عام 1986، معناها عمرهم توا 33 سنة. وتوا نختموا مع مريم بالقاضي، حسب رأيكم قداش عمرها؟ سامحوني لهنا خاطر فركست الانترنت فليتها فليان لكن دون جدوى، تعبتني حسيلو هكاك، خسارة في خسارة. ولهنا إذا كان واحد يعرف قداش عمرها ينجم ينورنا في ال commentaire من اللوط. وفات حلقتنا لليوم. اللي مش مشترك بالقناة يشترك بالقناة ويدعمنا أيضا بالإعجاب متاعه. إلى اللقاء.